اهلا بكم مره جديده في قناه النوب سوسيسة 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 كل خميس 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 كل خميس. ازيكم يا شباب، عاملين ايه الاخبار؟ النهارده هنتكلم عن موضوع مهم جدا، موضوع مش جيم بلاي، مش شرح لعبه، عشان كده طلعت بنفسي عشان اكلمكم فيه، فاستحملوني. النهارده يا جماعه بنتكلم عن الارتفيشال انتليجنس او الذكاء الاصطناعي، وبالتحديد حاجه اسمها ديب فيك. مين فينا ما شافش الفيلم ده او الاعلان ده؟ سألت نفسك اتعملت ازاي؟ الموضوع بكل بساطة في تكنولوجيا موجودة من زمان، ولكن كانت قيد التجربة ولسه مطروحة من قريب على مواقع ممكن اليوزر أي حد يستخدمها، اسمها تكنولوجيا ديب فيك. التكنولوجيا دي بتحاول تاخد صورة، تمام، وتاخد الرياكشنات بتاعت وشك، تمام. بعد ما بتديها لها بتحاول تعالج الرياكشنات دي وتحتفظ بيها وتطبقها على الصورة دي بكل اختصار، تمام. انا هوريكم دلوقتي ازاي بتتعمل وازاي التكنولوجيا وصلت بالمرحله اللي احنا شايفينها دي دلوقتي يا شباب. كده زي ما انتم شايفين ده الموقع اللي احنا شغالين عليه، ودي الصوره، وده الفيديو اللي احنا هنشتغل عليه، ودي النتيجه النهائيه. زي ما انتم شايفين صوره ثابته خالص، اخدت الرياكشنات بتاعت الوش والحركه بتاعت الجسم عن طريق الكود ده والمعالجه دي، خلت الشكل ده. طب هل ده الموضوع ده سهل ولا لا؟ انا هقول لكم دلوقتي. اول حاجه بنضيف هنا الكود ده عشان يعمل انستول لللايبرري دي، تمام. بعد كده رن هنا، ماشي بالترتيب من فوق لتحت، تمام. بعد كده بيقول لي هنا ايه from google.colab import drive. هنا بيعمل ايه؟ import الدرايف ده هتاخد الكود ده يا باشا، تعمل له enter authorization code، هتكتب له الكود بتاعك وترن معاه. هيقول لك هنا انا كنت اصلا حاطه قبل كده، فيقول لك الدرايف از اوريدي ايه ماونتد. هو مجرد بيتشيك ان الكود بتاعك موجود ولا لا، اللي انت واخد اكسس للكود ولا لا. وبعد كده هتفتح جوجل درايف ده، تمام، وهتحاول تنقل الفايل ده عندك في الدرايف بتاعك. هتعمله ازاي؟ هتعمل تفتح الدرايف بتاعك وليكن اي درايف، تمام، وهتحط الفايل بتاعك، تعمل درايف شبهه، جميل. وهتاكد اهم حاجه بقى من دول يا جماعه عشان ما يشتغل، دول اللايبرز دي مهمين جدا. لو هتفتح الدرايف بتاعك زي ما انتم شايفين انا حاطط اصلا الفايل، هضطر هنقلهم هنا عشان اعمل الايه الحاجه بتاعتي. كده كده يا جماعه انا حاططهم فمش هتفرق كتير، تمام. احنا عايزين نعمل الصوره زي دي، تمام، على ايه؟ على الوش ده. طب هنعمل ايه؟ هندلتها يا جماعه، هبتدي اعملها لكم من الصفر خالص، هقول لكم ازاي اتعملت. نمسح دول مش مشكله. انا جبت صوره عاديه خالص يا جماعه من النت، ما خدتش مني دقيقه، جميل. وبعد كده عملت نيو، عملت الويدث والهايت بتاع الرقم ده. طب تسالني ليه؟ هقول لك دلوقتي. بسبب ان هو ريسايز ايمج اند فيديو، بيخليها للشكل ده. طب احنا عايزين حاجه تكون اوبتمايزد معانا، فاحنا هنعملها بنفس الريزولوشن ده، تمام. انا بنصح انك تستخدم فوتوشوب لان هو بيبقى احترافي شويه وبيديك النتيجه كويسه، بس انت ممكن تستخدم اي برنامج تاني المهم توصل لنفس الايه النتيجه، تمام. هتحط الصوره كده زي ما انتم شايفين، هحاول اظبطها اخليها الى حد ما صوره شكلها كويس، مبقاش ممطوطه قوي ولا بتاع عشان ما تبوظش معانا الريندر، وتكون كويسه زي ما انتوا شايفين كده يا شباب. بعد ما خلصت ظبطت الصوره، حاسس ان هي مش ممطوطه قوي في نفس الوقت مش بايظه خالص كده. هبتدي سيف، احطه على الديسكتوب، هسميه ديب فيك تيست. بعد ما خلصت الديب فيك تيست، اروح رافعها هنا زي ما انتوا شايفين كده يا جماعه. الصوره هي بتترفع موجوده بشكل عادي خالص، تمام. افتح الكود، احط هنا الصوره، اسميها دوت بي ان جي. لا، هناخد بقى التانية كوبي بيست زي ما انتوا شايفين كده. هدوس رينيم، هاخد الصوره كوبي بيست. ما بعملش اي حاجه خالص يا جماعه، اهو كوبي بيست. اسم الفيديو اللي انا عايز انزله اخده. لازم طبعا يا جماعه برضو الفيديو يكون زي ما انتوا شايفين كده مش كبير، حجمه مش كبير، وفي نفس الوقت برضو يكون في 265 في 265
الكلام ده كله برضه بتطلعه بالريندر عادي. ممكن برضه اوريكم في فيديو تاني زي كده لو انتوا حابين بعد كده قدام اوريكم ازاي الدنيا دي بتعمل اكتر من كده، يعني يبقى احسن من كده. تمام. وفي نفس الوقت كمان ايه، من غير صوت، يكون فيديو بسيط جدا زي ما انتوا شايفين. لو جينا هنفتحه حتى مفيهوش صوت زي ما انتوا شايفين، وفيديو عادي يعني، بس يكون في نفس الريزولوشن اللي احنا طالبينه. جميل. وكده كده محطوط اسمه اهو. هنعمل لود. الموضوع ده بياخد مثلا من دقيقة ل3 دقايق على حسب قدرة جهازك، وساعات ممكن يطول شوية برضه لو انت جهازك ايه ضعيف شوية. هو كده اتعرف على الفيديو وتعرف على الصورة اللي احنا عايزينها. تمام. هندوس هنا دي كده، وبعد كده هندوس ريندر. هنا ده بيطلع بقى النتيجة اللي هو شافها هنا من الفيديو ده على الصورة بتاعتنا زي ما انتوا شايفين. وزي ما انتوا شايفين كده يا جماعة، يعني ده فاينل ريزلت او الناتج النهائي للفيديو. الفيديو كويس جدا الى حد ما. طبعا في حته كده سنه غلطات دي ممكن تتظبط بعد كده بالايديت، انك تقطع سنه زياده، تنزل سنه تحت، تطلع سنه فوق في الصوره. بس في الاخر نتيجه الى حد ما مقبوله وشغل كويس بالنسبه لبرنامج تجربه زي ده. لو انت كمان حابب تجرب البرنامج، انا هسيب لكم اللينك في الديسكريبشن، واسيب لكم اللايبرري بتاعتنا فوق دي وبس كده. لو احتجت اي حاجه اكتب لي في الكومنتات، واكون مبسوط جدا لو عجبك الفيديو وعملت له شير وعملت له اكيد سبسكرايب. والسلام عليكم.